اول حاجه حابب اقول كل سنه وانتم طيبين وعيد فطر سعيد عليكم، يا رب يعود علينا الايام دي بالخير واليمن والبركات. قصه اليزابيث هولمز وشركه ثيرانوس من اكتر القصص اللي انتشرت بعد جائحه كورونا وشدت انتباهي جدا، لان البني ادمه دي وصلت لنفوذ مش طبيعي، زي انها قابلت مستثمرين كبار في سيليكون فالي وعلى المستوى العالمي كمان زي جاك ما، وقابلت كمان رؤساء امريكان سابقين زي بيل كلينتون وجو بايدن. عشان كده النهارده هنحلل المسلسل ذا دروب اوت اللي بيتكلم عن شخصيتها وازاي صعدت في عالم رجال الاعمال والتكنولوجيا. وعايز اقول ان انا مش ناقد فني، انا مجرد مشاهد بيحلل قصه العمل وهدف من وراه عشان اللي بيسال يعني. بس قبل ما نبدا لا تعمل لايك وشير لو الفيديو عجبك، ولو اول مره تشوفني اتشرف باشتراكك في القناه وتفعل الجرس عشان يوصلك شعار اول ما ينزل فيديو جديد. جهز قهوتك ويلا بينا. قصتنا بتبتدي في 2002 مع بطلة القصة إليزابيث هولمز اللي بتشارك في برنامج تبادل لتعلم اللغة الصينية في فرع جامعة ستانفورد في بكين، وهي بعمر 18 سنة، وبتتعرف هناك في سكنها على ساني بلواني أو رامش بلواني اللي بيشاركها اهتمامها باللغة الصينية، وبتنشأ بينهم علاقة عاطفية. ولما بترجع أمريكا بتشتغل مع بروفيسور تشانينج روبرتسون اللي عشان يطوروا فكرة اللقاحات أو لاصقات دوائية للوقاية من الأمراض. وبعد ما بتستشير الدكتورة فيليس جاردنر حسب نصيحة دكتورها روبرتسون عن اللقاحات الدوائية دي، بتتهمها الدكتورة إن هي بتفكر في حاجات أكبر من سنها بكتير ومحتاجة تركز على دراستها أكتر. ساعتها بتقرر إليزابيث إنها تسيب دراستها في جامعة ستانفورد عشان تحول طموحاتها لشغل على أرض الواقع، وبتأسس شركتها ثيرانوس. وبعد مرور 4 سنين يعني في سنة 2006 ثيرانوس هتبقى بتصارع عشان تعتمد على نفسها، وبينضموا لإليزابيث زملائها السابقين معاها في الشركة عشان يسعوا لتطوير الجهاز اللي هم معتمدين عليه. لكن عملية التطوير كانت بطيئة، والمشكلة إن إليزابيث كانت بتحاول تجذب مستثمرين عشان شركتها، ولازم المستثمرين دول يشوفوا الجهاز على ارض الواقع. ولما بتروح لشركه سوسياليه اسمها نوفارتيس عشان يستثمروا بتخدعهم وبتخلي الجهاز بتاعها يطلع نتائج فحص دم مزوره. وبعد ما بتستلم فلوس الاستثمار بتكشف اوراقها لصاني بلواني وبتقول له انها خدعت المستثمرين. وفي 2008 بتواجه اليزابيث تحديات كبيره مع توسع الشركه، وبتبدا علاقتها مع صاني في تدهور، وبتواجه دعوه قضائيه من ريتشارد فيوز صديق عائلتها بسبب براءة الاختراع اللي باسم ايان جيبنز. وبتقوم إليزابيث وفريقها بتجارب غير أخلاقية على مرضى السرطان باستخدام جهاز غير فعال. ولما مجلس الإدارة بقيادة المستثمرين بيحاول يعزل إليزابيث من منصبها، بتوعدهم إنها تغير السياسة اللي ماشية بيها، وبتكشف عن استثمار جديد من ساني اللي هيبقى مدير التنفيذي للشركة. وفي سنة 2010 كان لسه جهاز تطويره بيعدي ببطء رهيب. والغريب ان في نفس الوقت ده تعقد ثيرانوس صفقه لتوزيع اجهزتها الغير فعاله على متاجر وول جرينز، وده اللي بيثير مخاوف ايان جيبنز لان براءة الاختراع باسمه. ولما بيواجه اليزابيث بتطرده من الشركه ومش بترجعه غير لما الفريق الهندسي بيهدد بالاستقاله لو ايان جيبنز ما رجعش. وبعدها بتستعين بوزير الخزانه الاسبق جو شولتز للانضمام لمجلس الاداره. وفي فبراير 2013 وقبل النطق بالحكم في قضيه فيوز، وقبل ما جيبنز يدي بشهادته بينتحر في حمام بيته، عشان كده بيقرروا ساني واليزابيث ان هم يسرقوا يعني تقنيه شركه سيمنز الالمانيه عشان تطلق اجهزه اديسون بسرعه لشركه وول جرينز. ومع نهايه 2014 وبدايه 2015 بيقرر ريتشارد فيوز ان هو يتواصل مع جون كاريرو صحفي في صحيفه وول ستريت جورنال، وبيكلموا عن ان اليزابيث هولمز في الحقيقه هي نصابه ومحتاله. وبتنضم لجهود فيوز فيليس جاردنر ومرات ايان جيبنز. عشان كده الموظفين الاثنين اللي بيطردوا من الشركه إريكا تشانج وتايلر شولتز حفيد جورج شولتز بيبعتوا ايميل تفصيلي لجون وبيشرحوا فيه كل شهاداتهم عن اللي بيحصل في الشركه. وبعدها اليزابيث بتبعت فريق الدفاع بتاعها لاداره صحيفه وول ستريت عشان يتفاوضوا معاهم ويردوا على الادعاءات بتاعه الموظفين المرفوضين. وفي النهايه بتنهار الشركه بعد ما بتنفضح في الصحف، وبتواجه اليزابيث وبلواني ودعايه قضائيه من المستثمرين. الحقيقه المسلسل ده وضح كتير عن طبيعه اليزابيث وساني والشركه اللي كانوا بيخضعوا فيها كل الناس. المسلسل ده والكتاب اللي كتبه جون كاريرو دم فاسد او باد بلاد كشف كل الكواليس حوالين ثيرانوس، واسلوب حكايه القصه كان رهيب لان المسلسل ما كانش له كاتب واحد ولا مخرج واحد اصلا، لان البودكاست المصاحب من المسلسل ده دروب اوت كان له كتاب ومقدمين كتير اتكلموا مع المستثمرين والموظفين اللي كانوا شغالين. وفي نوفمبر 2022 تم الحكم على اليزابيث هولمز بالسجن لمده 11 سنه و3 شهور. اما ساني فتم الحكم عليه ب 12 سنه و9 شهور عشان يزيل الستار على واحده من اخبث وافشل مشاريع التكنولوجيا في التاريخ. كده وصلنا لنهايه الفيديو، ما تنساش اللايك والشير سبسكرايب وتفعل الجرس عشان يوصلك شعار اول ما ننزل فيديو جديد. لو عندك اي راي بخصوص الموضوع بتاع النهارده يا ريت تكتبه تحت في التعليقات، ولو عندك اي موضوع تاني حابب ان انا اتكلم عنه يا ريت برضه تكتبه تحت في التعليقات. كان معاك على المصادر، اشوفكم في حلقه جديده وفيديو جديد، مع السلامه.